وهي أضبط وأطيب أكلة همبرجر من الشيف أحمد الدمشقي. شايفين لي على الصحن ما أحلاه؟ هلأ راح أعطيكم الطريقة وشلون بتنشغل على طريقتي الخاصة وبهاراتي الخاصة. إن شاء الله بتعجبكم كتير. تابعوني هلأ راح أسوي لكم الخلطة والتتبيلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم من جديد بأكلة جديدة، هي أكلة الهمبرجر بلحمة العجل. هلأ راح أعطيكم العيارات، البهارات الخاصة تبعي اللي بنشتغل فيها الهمبرجر. عندي 750 جرام هبرة عجل و250 جرام دهنة خروف مع لحمة الخروف، يعني من الضلع أنا قاطعها وقلت له اللحم أنا إنه يتبل لي إياها مثل ما بدي أنا. هلا بعطيكم العيارات: معلقة صغيرة مسح، فلفل أسود، نص معلقة زنجبيل، نص معلقة قرنفل، نص معلقة هيل ناعم، معلقة ماجي، معلقة ونص ملح طعام على حسب الرغبة انتو بقى. عنا كاسة شاي كعك ناعم، وعندي بيضة. هلأ البيضة نزلها وبدعكن مزبوط مشان الكعك والبيض والبهارات يعني يندعكوا مزبوط مع اللحمة. وانا بدي اتركها بالبراد تقريبا شي ساعة لساعة وربع مشان الكعك والبهارات يعني ياخدوا مزبوط من اللحمة ويتنكهوا مزبوط مع اللحمة. بس بدها دعك مزبوط الهمبرجر، اللحمة تبع الهمبرجر مشان كلها تتناغم مع بعضها، اللحمة والبهارات والكعك. وهي هلأ خلصت دعك. هلأ بنحطها بالبراد ساعة وربع، ساعة و10 دقائق، واللي مستعجل يعني بعد نص ساعة في يقدر يقرصها ويقليها. هلأ بفرجيكم طريقة التقريص بعد ما خليها بالبراد. وهلأ طلعتها من البراد، شايفين شلون ماسكة مزبوط. هلأ بدي أقرصها تقريصة تقريبا بهذا الحجم، يعني 120 جرام 130 جرام مو أكتر. طلع شوية مي بإيدي عشان أعمل لها الحركة هاي السحرية. حطها هون. بدي يكون عندي جلاتيني أنا بعمل لها الحركة هاي. شغلة ولا أسهل من هيك. أهم شيء يكون عندكم صحن له حرف هيك، الصحن يعني غميق شوي من هون. بتعملوا لها الحركة هاي بنصها، بتعملوا لها الفتلة صغيرة هيك وكبسة مع كبس شوي شوي. تعملوا هيك بتشوفوها، بدها كمان ترجعوا فتلة صغيرة. هلأ صار قرص الهمبرجر مدور وما أحلاه. بنعمل له هيك، نعمل له هيك شوي صغيرة من هون وننصفها. هاي قرص تاني كمان بنعمله 120 جرام تقريبا. دمعة مي هيك مشان تلف القطعة الهمبرجر مشان تطلع مدورة مزبوط مثل ما بدكم. طبعا انتو اذا كترتوا الكمية بتخلوا هي الجيلاتينة بتحطوها بالبراد بالفريزر مثل ما هي، اللي بدي اساوي كمية. بس هالحركة هي الفتلة صغيرة، هي الهزة هي وبيفرد القرص. تعملوا له هيك خالص. شايفين ما احلاها؟ اذا في له حراف هيك تعملوا له هالحركة هي. تمام، هذا هو، هذا المطلوب. وهلا بنروح على مرحلة القلي.
وهي هلا اخر تقريصه من قطع الهمبرجر. اهم شيء الحرف تبع الصحن، يكون له حرف الصحن نسفله. وهالهزه هاي شايفين ما احلاها؟ هلا هدول بدنا نخليهم بالفريزر. شايفين هلا اخواني؟ هلا هدول بدنا نحطهم بالفريزر زياده، وهدول هلا جاهزين على المقلايه. وهلا نساوي مرحله القلي الهمبرجر باذن الله. واذا عجبتكم هي قولوا لي، اذا ما عجبتكم كمان قولوا لي. بس ان شاء الله بتعجبكم كثير، يعني لانه شاغلها على اصولها. انا الهمبرجر شاغلها على اصولها، بتعجبكم كثير. بس انتم جربوها وقولوا لي. وهلا وصلنا لمرحله القلي، وهلا راح احط شويه زيت نباتي، نعمل لهم شوي صغيره دهنه على الداير شوي صغيره زيت مشان ما تلزق. وهلا بننزل قطع الهمبرجر، نزل قطعتين على هو المقلايه اللي عندكم. انا هي المقلايه اللي عندي قطعتين راح انزل فيها. ما بنقلبها لحتى تحمر شوي صغيره من على الجناب. متى ما تحمرت شوي صغيره من على الجناب، هون ساعتها بنقلبها على الجنب الثاني. جبت سمونه همبرجر نفتحها هيك بالنص. هلا بدي احطها على السخانه كمان لبين ما تصير قطعه الهمبرجر. هلا احمرت من على الطرف. هلا بنعمل لها هيك ما بتلزق. شايفين ما احلاها؟ ريحتها بتجنن، ريحتها كثير حلوه. هلا بدنا نسخنها لهي كمان الخبزه. وانا بدي احط كمان تشيز برجر على وحده والثانيه بدون جبنه. ولا بتحبوها مع الجبنه انتو؟ اذا بتحبوها مع الجبنه قولوا لي. هلا لبين ما تستوي بتكون دابت الجبنه فوق منها، وحده مع جبنه وحده بدون جبنه. بدنا نساوي وحده كمان، في عالم بتحبها مع بيض مقلي. هلا بدنا نساويها وحده مع بيض مقلي، بس بدنا ننزل الثالثه. شايفين اخواني شلون؟ هلا شلون صارت الهمبرجر بتجنن، صايرت ما احلاها. هلا هي مع تشيز برجر، شايفين الجبنه ما احلاها شلون دابت؟ هلا بدها دقيقتين، دقيقه ونص خالصه. عم ساوي انا هون الخبزات كمان مشان يطلع كل شيء سخن، كل شيء على كيفكم. هاي البيضه كمان بنرش لها شويه ملح وشويه فلفل. في عالم بتحبها بالبيض لان، في عالم بتحبها بالجبنه، وفي عالم بتحبها بس همبرجر على الحل. وهلا اجينا لوقت السندويش. حط شوي من تحت وشوي من فوق مشان تطلع الأكلة منغنغة ومسقسقة مظبوط. كاتشب، هي الثانية. تعجبكم بس هي السندويشة. هلا من شوية خضرة على الداير، وهي البيضة، وهي شوية خس اللي بيحب الخس.
واللي بيحب الفليفلة كمان خرطت شوية فليفلة أنا، وهي خسة هون. اللي بيحب شوية مخلل معها كمان بيمشي الحال مع المخلل. بنغطيها هالتغطاية هاي، بنسكرها هيك، نعمل لها الكبسة هاي. شايفين ما أحلاها هيك طلعت؟ شايفين ما أحلاها هيك؟ وهلا نعمل لها الحركة السحرية هاي. شايفين ما أحلاها؟ أحلى سندويشة همبرجر. وهي هلا زبطت صحن أنا، شوية كاتشب، ننزل آخر وحدة مشان لحقها بإخواتها، لأنه هلا أولادي عم يستنوني بدهم ياكلوا. وهلا ننزل عليها بالمايونيز. في عالم بتحبها بالمايونيز، عالم ما بتحبها، على حسب ما بدكم انتو. انا اولادي ما بياكلوها والله غير بالمايونيز. شايفين ما احلاها؟ شايفين اخواني على الهمبرجر بتطير ضبانات العقل ابدا، ولا اطيب من هيك ولا اظرف من هيك. شايفين على هالشوفة ما احلاها؟ اطيب همبرجر بتسووها بالبيت، يعني ان شاء الله بتعجبكم كتير. بالبيض، بالجبنة الأشقوان، وبدون جبنة خضرة على الحل. إن شاء الله بتعجبكم كتير. هلا هاي بالبيض، شايفين ما أحلاها هيك؟ شايفين هالما أحلاها؟ كتير كتير شغلة رايقة، وأنا بدي دوقها بعد إذنكم كمان. شي طيب طيب، غير وقت واحد بيساوي بالبيت، غير وقت واحد بيساويها بالبيت للأكلة بتهنى فيها وبينبسط فيها كتير، لأنه هو عم يشتغلها بإيديه. وهلأ هيك خلصت الهمبرجر، وإن شاء الله تكون عجبتكم كتير. وإذا عجبتكم قولوا لي بالتعليقات، وإذا ما عجبتكم كمان قولوا لي بالتعليقات. ما بزعل أنا، بالعكس بنبسط منكم إنه أنتم عم تتابعوا الحلقة تبعي من أولها لآخرها. وإن شاء الله تكون عجبتكم، لأنه بس تجربوها بتعجبكم كتير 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 طيبة. وإن شاء الله لا تنسوني من دعواتكم، ولا تنسوا تشغلوا زر الجرس وتشتركوا بالقناة. كان معكم الشيف أحمد دمشقي، سلام.